الله وبركاته. شلونكم؟ شلون الصحة؟ رجعنا لكم بفيديو جديد وتحدي جديد بعد انقطاع طويل. عمي قناة ما اعرف الف فكرة جت براسي، بس الحمد لله والشكر راحن، وراح ارجع gaming وراح ارجع بقوة وبحماس وكل الانواع. لا تنسون ال like والاشتراك وغير تعبي، ويلا بينا. طبعا مثل ما تدرون بالفيديوهات السابقة انه لعبنا PES هاي التشكيلة، بس لا صارت عليها تغيرات. طبعا لا تصدمون من شو اسمه شنو هذه، من شلون صايرة اللعبة. عاد انا سويت هيك مع ابن عمي، نصحني قال لي سوي هيك، قلت له يلا يا خلينا نشوف، خلينا نلعب بيها مباراة ونجربها. فقلت ما اجربها الا وياكم، يلا خلينا نجربها. الدوري الخاص بي. طبعا اني المعلومات المسابقة حاليا اني يا مرتبة، طبعا اني بالدعش، هذا واني الدعش ايسي ميلان، والهداف اللي ها انا الهداف البطولة كلها، هداف البطولة هو اني، وهم اني بس شنو بغير لاعب، هسه اشوفكم اياه. طبعا خلينا ندخل، خلي اسطوري يابا، شنو مبتدئ شنو هاي، تعالوا عمي تعالوا، عقولكم انتو لكم. انا انس، ايه انس، عوفونا من هذا كله، يلا يلا. طبعا راح ننسحل، راح حيك كامافينجا، تكنيك ماكو شيء، بس دفاع. طبعا باع ال PES شلون متطورة يا حجي، بعد كونامي. طبعا نسيت اقول لكم هذا اللاعب اسطوري، بس باع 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 باع. قلت لكم اسطوري ما يقدر. تحية تسلم نسا حبيبي، هداف البطولة يعني واحد على واحد. يلا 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 يلا، حيل حيل حيل. طبعا اذا تريدون انه شلون نصنف على ال division، انه ناخذ division 1 او division 2، بس division 1 مستحيل، نقول division 3 division ها ايه نقدر نصنف لكم. اذا تريدون اكتبوا لنا بالتعليقات، وان شاء الله ما نقصر. كليان مر، اوه لا كليان خربتها. يلا روح، حيك حيك. تدرون ديناروما دينا جيت؟ انا عندي معلومات كروية، ديناروما دينا مترتين، ولكم بس تخيلوا مترتين هنا من يفتح ايدينا يوبو، ما يفتح ايدينا لا يفتح باب، بابنا مو هيك. الله يا يابا، بس باع اللعب، باع اللعب الاستفزازي، باع اللعب الاستفزازي. يمو مو همزة، مو بلعة احمر. تعال ارجع، ولك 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 يا يمه. لا بعاني بعاني، ارجع انت ذاك. لا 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 لا، شو لا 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 لا، اخاف من هيك. عادي عادي لو من اول او ذني، ما عليكم، نفوز نفوز نفوز، ايه نفوز طبعا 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 نفوز. تبع الريمونتادا يا ياما. طبعا هذا شي مسلك، هذا المحلل لك عندك كلمة فقرتني، يعني فقرتني. يلا الله، جزاء جزاء جزاء. لك روح ديناروما، حط ايدك حط ايدك. مو قلت لكم ايدينا مترتين، كل عقولكم كل عقولكم جماعة. روح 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 روح، فعل فعل. طبعا هذا اللي قلت لكم عليه التسديد مالته 93. شفتوا؟ شفتوا شلون راحت الطوبة؟ غيرت اتجاه مفاجئ. بس باع باع، نعم سدد باع عشان غيرت اتجاه مفاجئ. باع راح اخدعك، راح اخدع، راح اخدع. لا لا مو تبدا تلعب بالركلة. باع هو 93. باع راح اخدع الحارس. القائم البعيد، استراتيجي منطقة التدريب، القائم البعيد. واحنا شو نسوي؟ القائم الغريب. تعال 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 تعال، جيب لنا خياران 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 خياران. كم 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 كم. هذا من فافيتي. اوهو ابو الفلا ابو الفافيتي. لا انا هن بيب. الزم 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 الزم. كل العراقيين راح يقولون الحكم طبعا حقهم انقهرون، طرد لاعب من اول دقيقتين. يعني ادري شنو هاي شنو. انه شفتوه من قاعد لي يقول له والله ما ادري، قاعد لي شلون يعني يقول له والله ما ادري. بالعقله بدك تحسبها. طبعا لهنا وانتهت. كذب لا كذب، اقطع روح روح فالفيردي. كليان مر، كليان هرب، كليان هرب. صديق تذكرين شفت الغرام مالتنا بكاس العالم؟ هاي شو اسمه ابراهيم بايز لازم يركب دراجة نعم يلا يلحق شو اسمه بكليان. ماكو هيج نوبو قعدنا ضد هالاند. هالاند النوبة دبابة شيك الضم، وشايفون الاهداف مالته شلون صورك كله ديك من بعيد. النوبة رجله ثقلاتها ما ادري ثقلاتها، بس رجله قوية ما شاء الله عليها. لا تخلوا لا تخلوا لا تخلوا. اوه استلموها استلموها من القائم البعيد. هاي جول. لا تخلي لا تخلي لا تخلي. حلوة بالكامافي ديك حط ايدك. هذا موتني موتني موتني. ماما ما يحط ايده ما يحط ايده. شو اسوي؟ ما يحط ايده. يلا يلا شو اسوي له؟ ما ادري. الزم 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 الزم. يوبو جي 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 جي. ايش بيبي ليه؟ ما بي شي بي ليه؟ ولكم صديق، هذا صديقي شنو من حظ عنده؟ سوى حساب جديد وفتحة وحدة، فتحة مجانية على زلاتان ابراهيموفيتش. طلع على زلاتان، حتى انا صدمت من حظه. النوبة اكثر من ما يسوي الثغرة، والثغرة مضمونة 100%. يعني انا من تجيني فتحة اروح عليه يابا بس سوي لي هاي الثغرة، سوي لي ثغرة، ما اسويها الا بفلوس. شو اسوي له يعني؟ عود هذا صديقي المفضل، مفضل والله. يعني هذا صديق، من اقول لكم صديقي صديقي بمعنى الدرجة، احبه حب ما صار. من اقول له سوي لي ثغرة، لو يشرد، لو شوف وين يروح، لو يسوي روحه ملتهي. يعني ماكو هيك صديق. وانا اتعنى له مكانات بعيدة والله، تدرون يعني حيل بعيد على بيتنا، وانا اتعنى له، واخر شي ما يعطيني ويقول لي الا بفلوس. يعني شو اسوي له بعد؟ والله ما ادري. لا تخليه ينطي. راح ينطي. جول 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 بدون احراجات. انا شبيه، انا استعجل باللعب حيل. لا ركز قبل. والله صحيح حقك، كلامك صحيح. لا مو هنا، مو هنا. يطلع لي اياه. ابلع هذا. الثالث، الثالث. يبو الريمونتادا يا الله. يبو. شنو هاي؟ بيهم لواعيب يا الله ويقولوا روح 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 روح. لا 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 لا، يول يول، لا يول يول. الحمد لله على السلامة. ايه فزنا، شوفوا فزنا، رجعنا لل 14، رجعنا يبو والله رجعنا. بس ده مباراة مهمة، لا لا مباراة مو مهمة، نخليه لاعب ممتاز والقوي يبرز. طبعا راح اطلع لكم جزء بسيط من وجهي، وانا ما اطلع لكم وجهي بالكامل، بس ما اطلع، لا اطلع لابس قناع اذا وصل هذا الفيديو. طبعا هي قناتي حيل صغيرة، فما اتوقع انه يوصل هذا العدد، انه يوصل 10,000 لايك. واذا وصل هذا العدد وزادوا مشتركين وطبيت 5000، يعني هاي العين قبل هاي العين، ولو انتم ما تشوفونها بس عادي. يلا روح. كيليان مر، كيليان، كيليان هرب، كيليان هرب، والتسديد والتصويب مقنع راح نصير. لا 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 لا، يلا يلا خل نصير شلون مقنع والتصويب. يلا خل نسوي والتصويب. يلا خل نلزم الطوبة، خل نلزم الطوبة. تغير تصير والله غير كل شوية يصير والتصويب والتصويب. اعطي كرة، اعطي ماذا تفعل؟ تمريرة مبهرة. يلا نسوي التصويب والتصويب، خل نسوي التصويب، خل نسوي التصويب والتصويب والتصويب. يلا باع شلون التقطع، باع شوار، باع لحيته، باع لحيته، وقف وقف، باع لحيته. حيك حيك. ويا لها من قوة. oh my god. اوه جول جول. قاعد تروح دباع باع كل عقلك انت. علس بس عادي عادي، يلا عادي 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 عادي. يلا شباب، يلا شباب، بس باع باع. ايش راح اسوي لكم؟ راح اسوي لكم خطة النمر الوردي. طب كمان فينكا. اوه لا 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 لا، اوه كمان فينكا مر لك وردعية. كل عقولكم انتو. الجيم الاول ما اعطيكم اياه، الجيم الثاني لا يفور دمي، قلبي يقوم يدش حيل حيل. لكم اخ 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 من جماعة ماما غطيني. فشني اليوم لعبة الريال والسيتي، طبعا مشجعين ريال مدريد ابرزوا رواحتكم. يلا احنا والسيتي. لا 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 انا معليها، ايش بيها انا معليها. كليون كليون هرب، كليون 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 مور، كليون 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 كليون، والتصويب. ايش بيه؟ ابو لحية وين ما اكل ضحيتك الزمها وانا اتفق. صدق تحكي كليون؟ طوبة مثل الورد هيك تهدرها. الهداف مال البطولة قام ما اعرف بحاله قام يمثل. ابلع ابلع. شفتوا الجول؟ اخ اخ منك اخ. بس تسوون ريمونتادا مثل قبل شوي. يبو غير اموت. كليون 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 كليون. كليون، ماذا تفعل يا كليون؟ كامافينجا، كامافينجا كالتصوير. ولكم نوايب رجلينهم نعوجن. هذا ايش بيه كامافينجا؟ ايش بيه؟ روح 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 شباب، بالعطلة الصيفية ان شاء الله، بالعطلة يعني ما بقى لها تقريبا شهرين 3 بالزايد، راح اسوي لكم فد ما اعرف شو اريد اسوي. اريد هاي العطلة عطلة سعيدة حلوة. يلا يلتنا الله، ماكو ولكم ماكو الواعيين من ثولو وكنا من هذا كليته. ركزت نشغل ذاك، لا لا عوفنا احنا نلعب بابا، يا ذكاء يا بطيخ يا لالنجي يا خيار يا طماطم. حيو ارنولد، ارنولد اذا كليان، كليان عدى، كليان راوغ، كليان يضيعها، كليان ما يعرف يلعب كذا كلام. والله كليان صقار برشلونة طبعا، اللي ما يدري انا مدريدي، مدريدي للنخاع. حيو ارنولد، يعني حتى ارنولد مدرب العراق ما مسوي هيك. تدرون اعطيكم معلومة خطيرة، ارنولد استرالي. اسف اسف على التفاهة الزايدة، يعني ما شوف اقول لكم الصراحة ما اقدر اذا ما انطي ذبة فالتافه تفاهة بالتغير، ما اقدر والله والله ما اقدر. يلا حجي، ها انتهت انتهت انتهت. الله وياك، ما نصلح دوم بالجنة لو شفناك من تقعد نقول حتى شعر اعطيكم لعيونكم. يلا طبعا ايش قصر، ايش قد زدنا، ايش قد نقصنا، ايش قد حاليا. يا الله بسم الله، رجعنا 10، رجعنا 11، رجعنا 12. لا لو فازين بذيك المباراة جا هسه احنا وين؟ احنا هنا بالمرتبة الثامنة. بس شو اسوي؟ يلا طبعا لهنا لا تنسون اللايك والاشتراك اهم شي. طبعا اذا تريدون اسوي لكم اضافات حلوة واذا تريدون اشياء حيل حلوة لا تنسون اللايك والاشتراك، ولازم تبلغون بال شو اسمه بالتعليقات اذا تريدون لعبة حلوة او اذا تريدون لعبة ببالكم. مثلا انطوني مثلا اي لعبة، اي مثلا نقول سوبر ماركت، كار ماركت، اي لعبة ببالكم دزوا لي اياها والباقي علي. كان وياكم اخوكم انس جيمنج، مع السلامة. Cutting my chin to the turn. Going point from the circle.